السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جيت نشارك معاكم هاد الحلويات الرائعة اللي الصراحة هادو يعني صوبناهم على قبل اسبوع ديال واحد السيدة، وان شاء الله بغيت نشارك معكم الطريقة ديال هاد الصابلي وكعب غزال. وعندنا الصراحة جميع انواع الصابلي بالاشكال والانواع، وبغيتكم تقولوا لي واش بغيتو نشارك معكم الوصفة، طريقه التحضير ديال كل وحده، وانا وحده غادي تقولوا لي في التعليقات، حيت مازال ما بديتش كنحط فيديوهات على هاد الصابليات هادو، وبغيت نعرف الراي ديالكم فيهم ان شاء الله. وقريبا قريبا الى تفاعلتوا مع القناة غادي نبدا نحط طريقه ديال كيفاش نصايبوا هاد الصابليات، لانه كنصاوبهم بواحد الطريقة احترافية. ومرحبا بكم، وكنتمنى تدعموا القناة ديالنا، الله يرحم لكم الوالدين. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي، حيت دابا بغيت غير نشارك معكم باش نعرف واش بغيت.